نسبة كبيرة من السيدات تعاني من القلاع المهبلي وتحتاج إلى علاج آمن وسريع للتخلص من هذه العدوى المؤلمة. وفي هذه الحلقة سنتعرف على طرق علاج القلاع المهبلي بالأعشاب الطبيعية، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة لا تنسي الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. القلاع المهبلي هو عبارة عن عدوى فطرية تصاب به نسبة كبيرة من النساء ويسبب الكثير من الألم وعدم الراحة. وأعراض القلاع المهبلي هي: أولا الشعور بحرقان في منطقة المهبل مع الشعور بحكة شديدة. ثانيا ظهور إفرازات مهبلية بدون أي رائحة، بيضاء أو شفافة اللون ولزجة القوام قليلا. ثالثا الشعور بألم أثناء العلاقة الزوجية. رابعا ظهور رائحة كريهة عند التبول. خامسا قد يحدث تورم وإحمرار في منطقة المهبل وذلك يسبب تهيج هذه المنطقة. ويرجى الانتباه إلى ضرورة زيارة الطبيب المختص خاصة عند الإصابة بهذا المرض أول مرة، أو إذا كانت عمر الفتاة أقل من 16 عام، أو إذا كانت عمر السيدة أكبر من 60 عام، أو إذا كانت حامل أو مرضعة فيجب زيارة الطبيب فورا. وكذلك إذا حدث نزيف مهبلي أو ظهور ألم حول البطن، أو إذا كانت الإفرازات لها رائحة كريهة أو صفراء اللون. ننتقل الآن إلى أسباب الإصابة بالقلاع المهبلي. أولا قرب الوصول إلى سن اليأس وعدم انتظام الدورة الشهرية. ثانيا في حالة ممارسة الجماع دون حدوث إثارة أو مع الشعور بالخوف، في حالة إذا كانت السيدة حامل وقد يؤدي ذلك إلى تيبس المهبل وجفافه. ثالثا إذا كانت السيدة تعاني من مرض السكر الغير منضبط. ننتقل الآن إلى كيفية الوقاية من القلاع المهبلي. أولا يجب الاهتمام بشكل كبير بنظافة منطقة المهبل وما حوله، وذلك باستخدام مرطب خاص مرة واحدة في اليوم. ثانيا غسل هذه المنطقة بالماء الفاتر فقط. ثالثا عدم ارتداء ملابس داخلية ضيقة، وكذلك عدم ارتداء الملابس الداخلية غير القطنية. ننتقل الآن إلى طرق علاج القلاع المهبلي في المنزل، ونبدأ أولا بزيت جوز الهند، فهو يحتوي على خصائص مضادة للفطريات ومكافحة للعدوى. ولاستخدام هذا الزيت يجب أولا أن ننظف منطقة المهبل ثم ندهنها بالكامل بقطرات من زيت جوز الهند، ويمكننا تكرار هذه الطريقة 2 إلى 3 مرات في اليوم. كما يمكن أيضا استخدام زيت جوز الهند ضمن نظامنا الغذائي وتناول ملعقة صغيرة منه مرة في اليوم بشكل يومي. ثانيا الزبادي، فهو يحتوي على نسبة كبيرة من البكتيريا الجيدة وهي تعمل على الحد من نمو فطريات الخمائر في الجسم، وذلك عن طريق وضع القليل من الزبادي في قطعة من القطن النظيف وندخلها في منطقة المهبل ونتركها لمدة 2 ساعات ثم نزيلها ونقوم بغسل منطقة المهبل بالماء الفاتر فقط، ونكرر هذه الطريقة 2 في اليوم بشكل يومي. ثالثا خل التفاح، فهو يعمل على توازن درجة الحموضة في المهبل وذلك يمنع نمو الخمائر داخل المهبل، وذلك عن طريق خلط 3 ملاعق كبيرة من خل التفاح الخام في كوبين من الماء الدافئ ثم نغسل بالخليط منطقة المهبل 2 في اليوم. رابعا الصبار، فهو يحتوي على العديد من الفيتامينات والإنزيمات، كما يحتوي على الأحماض الأمينية التي تحد من نمو المبيضات. فقط نقوم بخلط كوب من عصير الصبار وكوب من عصير البرتقال مع ملعقتين كبيرتين من جل الصبار، ونضيف قليل من الماء النقي ونقوم بشرب الخليط مرة واحدة في الأسبوع حتى نلاحظ الفرق. كما يمكن دهن منطقة المهبل بقليل من جل الصبار وتركها لدقائق ثم يغسل بالماء الفاتر. خامسا زيت الأوريجانو، حيث يحتوي على العديد من الخصائص المضادة للميكروبات وذلك يحد من العدوى ويمنع حدوث جفاف المهبل، وذلك عن طريق خلط ملعقتين كبيرتين من زيت الأوريجانو مع ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون النقي، ونقوم بدهن منطقة المهبل بهذا الخليط 2 في اليوم لمدة أسبوع. سادسا مستخلص أوراق الزيتون، حيث أن لهذه الأوراق فائدة كبيرة في علاج القلاع المهبلي لأنها تحتوي على خصائص مضادة للفطريات وتخفف من الالتهابات، وذلك عن طريق غلي ملعقتين من أوراق الزيتون في كمية من الماء ونتركها لدقائق ثم نقوم بشرب كوب من هذا المغلي من كوب إلى 3 أكواب في اليوم، ولكن من الأفضل استشارة الطبيب لتحديد الجرعة المناسبة. سابعا زيت شجرة الشاي، ويعد هذا الزيت مضاد للفطريات وعلاج فعال للقلاع المهبلي، حيث نقوم بوضع 5 إلى 10 قطرات من زيت شجرة الشاي في 4 أكواب من الماء ثم نغسل منطقة المهبل بهذا الخليط 2 في اليوم بشكل يومي حتى تختفي أعراض هذا المرض. وأخيرا صودا الخبز، وهي علاج فعال ومجرب. فقط نقوم بخلط كوب من صودا الخبز في كمية من الماء الفاتر ثم نصبه بداخل المهبل لمدة 10 دقائق مرة واحدة في اليوم ولمدة أسبوع، أو نقوم بإذابة نصف ملعقة صغيرة من صودا الخبز في كوب من الماء ونشربها مرة واحدة في اليوم ولمدة أسبوعين
2 على معدة فارغة. ننتقل الآن إلى نصائح لتقليل فرص الإصابة بهذا المرض. أولا، يجب ارتداء ملابس داخلية أو سراويل واسعة لتقليل فرص الإصابة. ثانيا، إذا كانت الملابس مبللة يجب تغييرها فورا. ثالثا، عدم الاستحمام بالمياه الساخنة جدا أو استخدام أحواض استحمام ساخنة. رابعا، نقوم بتنظيف منطقة المهبل من الخارج بالصابون والمياه الفاترة فقط. خامسا، عدم استخدام السدادات القطنية المعطرة. سادسا، ينصح بتغيير الملابس الداخلية بشكل يومي ثم غسلها جيدا بالماء الدافئ. سابعا، الحرص على اتباع نظام غذائي صحي ومتكامل ما بين اللحوم والخضار والحبوب الكاملة والأسماك. وأخيرا، يجب تجنب الإفراط في استخدام المضادات الحيوية. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.